يتبدل الكون من حولنا في معظم الأحيان حتى ولو لم نلحظ هذا، وعلى الأرجح يبدو وكأنه هدفا متأصلا لكل كائن حي يشاطرنا الحياة على هذا الكوكب أن يتكيف لكل ظروف المحيطة والمتغيرة، ولكن لكل قاعدة استثناء، ونحن على وشك أن نكتشف سويا لما ينمو لحيوانات آكلة العشب أنياب، ولما تخاف بعض الحيوانات سنة التبديل، وكيف يمكن للطبيعة أن تفرض عليهم ذلك بطريقتها الخاصة. ولا ننسى أن كل حيوان في تشكيله بمثابة معجزة خاصة. لو أن هناك قوى فريدة في هذا الكون لا تبالي بأي شيء فهي الطبيعة. الطبيعة يمكنها أن توقع غضبها على أي حيوان مهما كانت طبيعته العدوانية أو المسالمة، قادرة على اقتناص منازلهم وحتى مكتسباتهم الطبيعية وحتى أجزاء من أجسادهم. خذ على سبيل المثال هذا الطائر جالباغوس، طائر لا يطير ويعيش في جزيرتين فقط في العالم. يوجد في العالم 21 فصيلة من طيور الغاق، وهذه الطيور الوحيدة المسكينة التي فقدت القدرة على الطيران. شاهدوا هذين الفصيلتين من ذات النوع، هل ترون الأجنحة؟ الأخرى لا تجدي نفعا على الإطلاق، وحتى إن كانت أجنحة البطاريق تفيدها بطريقة ما، فطيور جالباغوس لا تستفيد من قريب أو بعيد من أجنحتها، وتبدو وكأنها بلا قيمة. والتفسير بسيط للغاية، حين تعيش في مكان لا يوجد فيه حيوانات مفترسة فما حاجتك للطيران؟ وبديلا عن ذلك اكتسبت هذه الطيور ميزة أخرى، ألا وهي القدرة المذهلة على السباحة كي تصطاد أسماكها التي تتغذى عليها. وفيما يبدو أن كل شيء مفسر بطريقة منطقية بخصوص هذه الفصيلة من طيور الغاق، ولكن بخصوص بعض الحيوانات الأخرى قد تقف متعجبا ولا يوجد أي تفسير منطقي يوضح هذا السبب، ونصبح مذهولين حياله. خذ على سبيل المثال القرش العملاق. ما هذا؟ هل يبدو هذا قرشا عملاق؟ يعتبر القرش العملاق حالة نادرة للغاية. لقد التقط هذا النوع الغريب من القروش على الشواطئ المكسيكية، ولكن السمكة المنتفخة تعتبر قصة أخرى، ويطلق عليها في بعض الأحيان أقبح مخلوق على وجه الأرض. ولكن كيف لشيء أشبه بالهلام المغلي أن يكون موجودا بالفعل؟ دراسة هذا النوع من الحيوانات نادر للغاية، ولكن العلماء تمكنوا من اكتشاف الشكل الأصلي للسمكة. تعيش السمكة على عمق 4000 قدم وتتعرض لضغط شديد، ولكن حين تبتعد عن هذا الضغط تعود السمكة لوضعها الطبيعي. ورغم ذلك لا يمكن للسمكة المنتفخة أن تعيش في ظروف مغايرة لوضعها الحالي، وعلى الأرجح هذا أحد الأسباب التي تضيق على العلماء دراسة هذه السمكة بالتفصيل. ولكن لنبتعد قليلا عن الماء، لأنني عثرت على بعض النماذج الأكثر غرابة ودلالة على مدى تدخل قوى الطبيعة، مثل قردة الأنف المنبطحة وأبقار أنغول واتسي. لماذا قد يتخلى الحيوان عن أنفه؟ أو لما قد يضع الحيوان قرونا ضخمة بهذا الحجم على رؤوسهم، وخصوصا وأن وزنهم ثقيل للغاية؟ وكيف يمكنهم أن يمشوا ويحملوا هذا الوزن فوقهم؟ هذه الأنوف المنبطحة تشبه إلى حد كبير أنوف فولدمارت، ولكن نظرا لأنهم عاشوا جبالا غابية أعالي جبال الأطلس، وبسبب أن هذه الحيوانات تتعرض لدرجات الحرارة المنخفضة، وبسبب درجات الحرارة المنخفضة المتتالية اقتلعت الطبيعة أنوفهم دون النظر عن شكلهم في الواقع وخاصة صغارهم. من الجيد أن الحيوانات ليس لديهم معايير جمال معينة، ولكن يبدو أن شكل أنغولو واتسي جعلهم يكتسبون شكلا مميزا. يعيشون في أحر المناطق ويستخدمون هذه القرون في عملية التنظيم الحراري. تنمو هذه القرون عبر مجموعة من العروق ودورة الدماء،
ويتم تبريد عبر تيارات الهواء وتعود للجسم وتقوم بخفض الحرارة. بصفة عامة قد يبدو أمرا لطيفا أن تقوم الأبقار بنظام تبريد ذاتي، وتكون القردة بحاجة للتدفئة الذاتية في أجواء شديدة البرودة، فيما قد يبدو تحديا شاقا على هذه القرود أن تمتلك قرونا مبردة. ولكن بعض الحيوانات تأخذ هذه التغيرات بسهولة أكبر. نجد أسماك القروش قد نمت أنيابه أكبر من المعهود، وحتى البومي اليوم يمتلك منقارا أشد حدة. ولكن يجب أن نعترف بأن كل هذه التغيرات متعلقة في المقام الأول بالصفات الوراثية لكل حيوان على حدة، لأن بعض هذه التطورات المفاجئة قد تبدو حتمية فقط مع بعض حالات الانحراف الحادة، ولكن ربما هذا لا ينطبق على الحمير، فيبدو أن الطبيعة قد استثنت هذه الحيوانات من تحوراتها المستمرة. هل شاهدتم قط بعض الحوافر التي طرأ عليها بعض التعديل الجيني المفاجئ لتصبح أشبه بالأظافر؟ ومثل بعض الأظافر التي تنمو بشكل هائج وتحتاج للتقليم. في الطبيعة تقوم الحيوانات بالتقليم بنفسها، ومعظم الحيوانات تقوم بتقليم الأظافر بنفسها، ولكن الحمير تواجه معضلة كبيرة مع هذا. ولكن يبدو أن طبيعة هذه الحيوانات قد تربت في الطقس الحار والجاف، وكانت الصخور تساعدهم في ذلك. ولكن لحسن الحظ بالنسبة لحصان بالغ، تعتبر عملية التقليم مسببة للضرر كليا، لأن الحوافر قد تعيق الخيول عن السير، وقد تحمل بعض أنواع البكتيريا الضارة. و5 سنوات دون تقليم للأظافر قد يتحول لكابوس بالنسبة لبعض الحيوانات. تخيل الآن بعض الحمير يجدون أنفسهم منعزلين في جزيرة مع مناخ حار ودون أي حيوانات مفترسة. هل سيمشون مع حوافرهم الطويلة؟ أو هل قد يتوقفون عن السير عليهم؟ وفيما لا يمكن للحمير أن تعيش بهذا الشكل دون مساعدة البشر، فالأمر مختلف للغاية مع الخراف. لا ننسى مجددا أن الطبيعة مليئة بالتناقضات والتأرجح، فيما تسقط بعض الخراف منبطحة على ظهورها وبسبب الحرارة حتى الموت. ربما تجولتم في الريف وشاهدتم خروفا منبطحا على ظهره وساقيه للأعلى، ليس حمام شمس، ولا يوجد لديهم أي نية لاتخاذ هذه الوضعية على الإطلاق، لأن الخروف في أزمة. ولا أصدق أنني قلتها حرفيا. توجد عدة أسباب لهذا السقوط المفاجئ، سواء الوزن الزائد أو صوف كثيف مبتل أو أنثى حامل أو الخروف أصبح سمين. وهذا يعني أن الحيوان لا يفقد قدرته على التوازن من فراغ. ألا تظنون أن هذه الوضعية تستحق تدخل البشر ومساعدتهم على التحرك؟ لأنه لو لم يتدخل أحدهم لمساعدة خروف منقلب على ظهره فقد ينذر بالسوء، لأن كثرة الأعشاب في المعدة تولد غازات، وفي حال استلقاء الخروف على ظهره فسوف يمنع خروج الغاز، وسوف يرفع الضغط إلى رئتيه، والحيوان في هذه الوضعية يختنق فقط. ألا تلاحظ أنك قد تعاني من ضيق في التنفس وأنت تتناول كميات طعام بشراهة؟ فهذه ليست رفاهية للخراف، ناهيكم عن استغلال الحيوانات المفترسة لهذه الوضعية. ذئاب وغربان وحتى طائر نيوزيلندية سوف يكون مبتهجا لتناول الخراف النافقة وحتى الحية منها. ما يحدث مع هذه الطيور يعد ابتهاج، بينما تكون مجبرة الببغاء على الصيد. وعلى سبيل المثال العصافير الأرضية مصاصة الدماء، إنهم يعيشون فقط على جزر طيور جلاباغوس. تخيلوا لو وسعوا نشاطهم، كم تقدر هذه الطيور على القضاء على مئات الفصائل والطيور في وقت قصير. ولأن هذه الطيور لم تجد موارد الغذاء اللازمة ولا حتى الماء، فبدأوا يشربون الدماء. ويبدو أن لا أحد من الحيوانات يقدر على الاعتراض على هذه العصافير وهي تمتص دماءهم بمناقيرهم الحادة. ولكن يبدو أن الطبيعة قد تحيل بعض مكتسبات حيوانات وتمنع بعضهم من مزايا أكثر.
لأن بعضهم قد يرى أنهم على ما يرام، مثل مصاصي الدماء والبوم والفراخ، وحتى صغار مصاصي الدماء من الطيور، وحتى مصاصي الدماء من الغزلان. شاهدوا هذه الأنياب الطازجة. تعتبر غزالة الماء حيوانا فريدا من نوعه، تتناول العشب، لا تمتلك قرونا، ولكنها لديها أنياب حادة للغاية ومخيفة. وصدقا لم نرى في أي من الحيوانات آكلة اللحوم أنيابا مشابهة، وحتى أنها تبدو غير مؤذية. ولكن يبقى السؤال: لما تحتاج غزالة أنيابا مشابهة؟ قد تبدو غير منطقية بالنسبة إلينا في الحال، ولكن أنياب مصاصي الدماء هذه عادة ما تستخدم خلال المعارك ومحاولات الدفاع عن النفس، ولكن معظم الوقت تتدلى من الفم وتظهر حين يكون الحيوان يبحث عن طعام.